Je le dis pas à vous, je dis aux gens qui, Je sais, qui je comprends, peuvent nous madame. écouter et qui passent. Là, il faut agir. Parce que c'est dommage de voir notre pays partir comme ça. C'est dommage. Ça fait mal au cœur. Ça fait mal au cœur. إن شاء الله, il partira pas. إن شاء الله. On fera de notre mieux. إن شاء الله. Voilà, monsieur Rahmani. Je vous retiens pas plus longtemps. Il y a des appels sûrement qui vous attendent. Tout à fait, exactement, Et à madame. bientôt, Merci, إن شاء الله. merci beaucoup. Merci pour votre Bonne soirée à intervention. tout le monde. Bonne soirée. Bon, كيما قلت أنايا, si vous voulez, دركا العقلانية بين الدول ما كانش حبيبي حبيبتي et cetera, ça n'existe pas بين الدول. بين الدول c'est l'intérêt. تنطق انت من اسبانيا, tu soutiens un projet وينطقوا بعض الابواق. Le malheur, c'est que الابواق اللي نطقت ابواق جزائريه. ما فهمتش انا، ربما كاين ناس عندهم les gènes نتاع الحركه نتاع الخيانه. ما فهمتش. Bon, mais c'est pas mon problème. الجزائر, quand elle a un camp de réfugiés تاع الصحراوه, c'est pour rendre service لاسبانيا. هذه هي la réalité, parce que هاد اللاجئين اللي عندنا حنا يديهم هما يتخذوا بهم، ماشي حنا. Voilà. Donc l'Algérie est en danger parce que علاش؟ Moi, mon problème maintenant, c'est le Sahel, réellement, militairement, et sur le plan du renseignement militaire. Et pas que le renseignement militaire, même la DDSE, je pense que elle devrait se pencher sérieusement sur ce qui se passe au Sahel, parce que nous devons envahir le nord du Mali. Notre sécurité, elle est plus importante que quoi que ce soit. Ça veut dire خلق شريط أمني في شمال المالي من مسؤولياتنا. ربي يرحم الشهداء اللي ماتوا في تيمياوين. Mais c'est inacceptable. Inacceptable الوضعية اللي في الساحل والسكوت. على بالنا باللي on sait qu'il y a des unités militaires présentes au Mali, mais c'est pas suffisant. C'est pas suffisant puisque عادوا عندنا موتى. مادام عندنا موتى لازمنا نتدخل d'une manière ou d'une autre, mais لازمنا ندخل عسكريا، استخباراتيا، سياسيا، ثقافيا وحتى دينيا. Je prends l'appel. Allô? Allô, oui. صحة الاسماء. Bonsoir. Bonsoir, مرحبا بك. الله يسلمك، الحمد لله على سلامتك. يا خويا الله يسلمك، merci beaucoup. الله يسلمك. صح قلت دوكا حنايا رانا حابين la renaissance تاع l'Algérie, enfin l'Algérie actuelle, entre parenthèses. Oui. التاريخ بغيت نقول كما كنت تقول دوكا شغل رانا رايحين للتقسيم وكذا. Non, رايحين la déstabilisation ونقدروا نفقدوا السيطرة الأمنية على des zones في l'extrême sud. L'extrême sud و l'extrême nord. هذاك فهمت، و l'extrême nord. L'extrême sud و l'extrême nord. Voilà. وكان عندي واحد المقترح هكذا حبيت شغل ن développer معاك. Dis-moi. هي شغل رايحة تخلى déjà خالية على كل حال، ما بقى فيها والو. Il faut avoir l'espoir, لسما لسما لسما، طلع ال moral، طلع ال moral. واش بصح نطلع ال moral، بصح la réalité واش راح نقول لك. قال في الحضور اي هابطه. اي هابطه، اي هابطه، ما زيد تهبط وما enfin bref. انا واش حبيت نقول لك؟ قبل ما ياكلونا علاش ما ناكلوش رواحتينا وقبل ما ياكلونا هما؟ كيف فهمتني؟ Excellent. علاش ما ناكلوش رواحتينا؟ اي صح، parce que non, on est rendu à ça, parce que تباني اصلا فاهمك. روح فهمني، فهم انا فهمتك، فهم الناس. فهمتني انت صح. دوك البلاد هذه راح بابا كثروا فيها البراويه، والمشكل تاعنا c'est البراويه، ما نكذبوش على روحتينا، البراويه والحركه. Déjà كي تجي تشوف العقليه اللي نمشي بها ماشي عقليه تاعنا، عقليه تاع بو برا. هذا اللي يقول لك انا عربي، واحد يقول لك انا فينيقي، واحد يقول لك ما على باليش وشنو. علاش ما يتلموش ولاد البلاد les vrais ويولوا كيما كانوا؟ من تما كنديماريو. Je sais pas فهمتني؟ فهمتك très bien. parce que علاش سينا كلش، حاجة ما نجحت. حاجة ما نجحت، صح ولا ماشي صح؟ كاينه حاجة واحدة ما سيناهاش. اللي هي؟ الثقة السياسيه، la confiance politique. الثقة السياسية راحت، الثقة كي يوليو يفهموا السياسة ومن بعد. صحيح، هذه ما سيناهاش، الثقة في برنامج، في قيادة سياسيه، والمشيان وراها ونشكلوا لها قوه. نهار نسيو الثقة السياسية تشوف باللي كلش راح يتغير بين ليلة وضحاها. إيه، كي مع ناس تفهم سياسه. مع ناس تفهم سياسه، ماشي 40 مليون كاع ما ربنا ولك الحمد. ابداها مني انا وروح، parce que انا ما مزال، انا نتعلم على كل حال، مانيش نقول لك زعما شغل. Non mais عاد غير هذه مازال ما سيناهاش. بربي ان شاء الله، شوف شوف. صفا ولا غير لو كان زعما هكا نقولوا نسيو زعما نمشيو فيها، زعما نقولوا نبدا نورغانيزي وكذا نهجموا، والله غير تصفى البلاد. انا je suis sûr، parce que لو كان يا نريحو كيما رانا، يا يجوا يقسمونا هما كيما راك، ولا قسمونا هما يخلات. لا قسمونا هما يخلات. ودير في دماغك حاجة ليسما، باللي شوف، بعد كل حرب عالمية تغيرت خرائط بزاف، وحنا رانا في مرحلة الحرب العالمية الثالثه، donc خرائط بزاف راح تتغير. Voilà، هذا واش حبيت نقول لك. علاش راني نهضر لك هكذا؟ Parce que on est rendu à ça، الله غالب. يا خويا شوف، انا j'ai l'espoir. ما عندناش وقت، ما عندنا وقت. شوف، انا j'ai l'espoir ناضلوا سياسيا حتى ل 2024، ديسمبر 2024، اما نواجهوا الانتخابات الرئاسية ونقضيو على النظام هذا، اما ندخلوا في الانتخابات الرئاسية ونقضيو على النظام هذا. C'est-à-dire كيما يقولوا الجواجله، غالبين كاتلينكم، خاسرين كاتلينكم، c'est tout. خاسرين كاتلينكم، خاسرين كاتلينكم. بصح هذه ولا غير ماذا بيا شغل تخمم فيها، وبالك خطره نزيدو نديفلوبيوها مليح مليح. نديفلوبيو، عندك ال numéro تاعي اللي سمع، عيط لي. Pas de souci. تعرف ماشي انا ما لا لا لا، لا لا لا، ليسما ليسما، كاينه حاجه مهمة جدا، jamais تحقر الراي نتاعك. هذا هو المشكل في الجزائر، ما تحقرش الراي نتاعك، قدم الراي نتاعك، والواجب نتاع الناس اللي سمعوا الراي نتاعك انهم هما يقوموا الراي نتاعك، يعني لا غلط في حاجة يفهموك، لا معوج يقولوا لك علاه، et cetera. وهنا تبدا ce qu'on appelle الحوار الفكري بين الناس. انت غدوه وليدك، اسمع، ان شاء الله غدوه وليدك ولا يجي لك يقول لك يا شيخ كذا وكذا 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 وكذا، انت على بالك باللي غلط، واش دير له؟ تضربه؟ ما تضربوش. قال ارواح وليدي اسمع، قالوا لك هكذا، قولوا لا لا بابا حناني، voilà، تاك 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 تاك، ها وعلاه، ها وعلاه، ها وعلاه. وليدك يخرج تعلم حاجة جديده. Tu m'as compris؟ C'est comme ça que ça se passe. او parce que المشكل هذا هو المشكل تاعنا. C'est انا عندي حاجة قانع بها، المشكل تاعنا c'est l'invasion تاع l'extérieur. اما تكسرش راسك، هذه ما انا قانع بها، ما انا قانع بها. Parce que ما نكذبش عليك، انا هذه كلمة l'Algérie ولا تجينيني ولا دير لي واحد المرض في راسي، شغل ما ايه، parce que عندك le dégoût. Bon، disons مع le recul ونفهمك. ماشي dégoût، non، ماشي، والله ما c'est pas un dégoût. واحد ما يكره la terre تاعو، شغل تحب ولا تكره، même لو كان يكيتي، ما هو واحد ما يكره. بصح وشنو، انا je préfère، انا لي انايا نولو البكري نسقمو. ان شاء الله. كي نولو البكري نولو تما لا كلش تما la politique. نعاودوا الفيلم، c'est-à-dire نعاودوا الفيلم en arrière، c'est tout. نعاودوا الفيلم en arrière. Rebobiner الكاسيطه كي بكري. بس ولا en arrière، en arrière، en arrière. En arrière بال stylo، rebobiner الكاسيطه، je sais pas، صغير ما تعرفهاش. لا لا، تما كيبانوا ولاد البلاد تاع الصح. Exactement. Dans chaque partie تاع البلاد هذه. Exactement. الارض هذه يعني. ان شاء الله، ان شاء الله اسمع، ان شاء الله. وهذا واش حبيت الراي اللي حبيت نمدو. السلام عليكم. Merci beaucoup لسما.